السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي في فيديو جديد لنهار اليوم. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا صلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الفيديو تاع نهار اليوم البنات وهو نزولا عن طلبكم. كاين بزاف اخوات جاوني اسئلة في commentaire هكا وحتى في الخاص على ال réservoir، قالوا لي يا حنان ديري لنا عليه فيديو ولا هضري لنا عليه ولا قولنا شحال تقام لك، parce que انا déjà درت لكم جولة في بلكوني من قبل واكدتوا بزاف بزاف على ال réservoir. قلت لي حنان شاركي معنا ال réservoir وحكي لنا عليه وقولنا لنا شحال تقام لكم. Pourtant جاوبت في les commentaires هي ما مديتش les détails خياتي. اليوم درك نجاوبكم وحده بوحده وبالتفصيل. بالنسبة لل réservoir خياتي راني هضرت لكم عليه ومازال نزيد نعاود لكم عليه، parce que على بالي بلي كامل الناس راهم intéressés هكذا. من بعد اللي الماء هكا ولا ينقطع بزاف وكامل، قلت نزيد ن partager معكم هكا باش يكون عندكم فكرة نهار اللي تبغوا تخدموه. شوفوا خياتي بالنسبة لل réservoir هذا انا عندي تاع 850 لتر، يعني تاع 800 لتر normalement 800 لا 800 لتر. هذا خياتي شريته ب1.5 مليون، هي بعد الحرب اللي راهي في اللي كانت في اوكرانيا وكامل زاد البلاستيك، سما شريته ب1.5 مليون. وهاي ليكم ركبت له هنايا البومبا ولا كيسموه هذه البومبا خياتي شريناها ب1.2 مليون، ومع installation مع الخدام ومع كامل سقام لنا كامل 4.5 ملايين. نتمنى نكون جاوبتكم على réservoir. تسمى en tout كاع بخدمة باليد اليد العاملة بال réservoir بال pompe بال installation كاع سقام لنا 4.5 ملايين. هكا باش نجيبها لكم من الاخير. انا واش دايرة في بالكوني خياتي ما رانيش. شوفوا انا اكبر حاجة نكرهها في حياتي هي الدرداخ في البالكون. كون نصيب هذاك الحوايج اللي عندنا اللي ما نقدروش نستغناو عليهم و même temps ما نحتاجوهمش، كون نصيب نديرهم في الكوزينة ولا نديرهم في الصالون ما نخليهمش في ال balcon، parce que علاه نحس البالكون هو اللي يعني نتنفس منه، على بها ما نبغيش نبغي هكا toujours نخليه خاوي. سما خياتي هاي لكم درك نبدا لكم منا. هنايا هذه دخلت على الكوزينة خياتي، منا ندخلوا الكوزينة. هاي اللي راني حاطه ال balai هنايا وكنت راح نبدا نسيق وقلت ن partager معكم قبل. تسمى انا عندي الدخلة تاع الكوزينة جاية في البالكون، شوفوا direct جاية السلة تاع الخضرة ولا ال panier تاع الخضرة دايرته هنايا. دايرة هذا ال sac خياتي واش لما فيه الصواشي ولا les sachets هذوك تاع اللي يعني يكونوا جدد، وما نبغيش نرميهم نديرهم هنايا، نقيس فيهم حاشاكم la poubelle ولا نلم فيهم حاجة ولا، وهذاك تاع البصل وتاع البطاطا كاملة اللي كيليهم. تسمى خياتي هنايا direct من الباب. وبزاف جاوني تساؤلات في الفيديو اللي فات، pourtant هضرت لكم في الفيديو القناة اللي فات على هذه العتبة، قالوا لي حنان كيفاش نحيتيها. شوفوا خياتي غير بالمنشار هاي لكم، حك من قطعها منا وزاد قطعها منا طارت facilement، يعني ماشي حاجة ماشي لاصقه بزاف في الارض. تسمى غير قطعها منا ومنا ربع ساعة كان قطعها لي بعد عناء شديد، يعني بعد ما طلبت وحللت باش يقدر يقطعها لي. l'essentiel كامل الخضرة دوك نشري خواتاتي. قلت لكم كي نجو داخلين منا من الكوزينة هاي لكم، شوفوا ما شاء الله قداه، هاكم نشوفوا قداه. انا نبغي هاكا ما نبغيش فيه الدردخ، une fois يولي حاجة محطوطة هنا وحاجه محطوطة هنا واخرى من اخرى وانا نكره حياتي. تسمى نبغي البالكون تاعي هكذا واسع وخاوي. قلت لكم خياتي الاديال واش فيهم المليح، فيهم les balcons اللي ملاح. à part ça خياتي كارثة، راح ندير لكم كامل جولة في صالتي، جولة في كوزينتي، راح ندير لكم يعني كامل في الدار، جولة كامل في الدار. راني ندير في اصلاحات في داري اكيد راح ن partager ها معكم. شوف خياتي نفتح لكم قوس صغير قبل ما ننسى، اللي عندها قناة يوتيوب للبيع تواصلي معايا، راح نخلي لك الواتساب تاعي في اول تعليق مثبت. هذه هي قلت لكم خياتي. شوفوا انتم كي تخرجوا هاي لكم الكوزينة تجيو direct منا، هاي لكم قداه تقدري تذبحي فيه، تقدري تشوي فيه، تقدري ديري فيه قاعدة طابله بكراساها، تقدري تشربي لاتية، تقدري ديري كلش، يعني ما شاء الله من جهة الوسع ومن جهة الطول. قلت لكم خياتي جاوني بزاف انتقادات على هاد les arbres اللي راكم تشوفي فيهم les arbres. شوفوا خياتي انا هادو جاوني occasion، انا على بالي بلي هادو ماهمش تاع الباكوت، تسمى درتهم جاوني occasion درتهم علقتهم، بصح plus tard اكيد غادي نعاودو، يعني ما غاديش نخلي هذا. قلت لكم خياتي انايا من قبل ما نشري réservoir كنت هنايا هاد القط دايرت له كي l'étagère هكايا كامل وداسه فيه كامل صوالحي ودارت له les arbres هكا مغطياتو. من بعد اللي ولا الماء ينقطع كل مرة وال problème هذاك تاع الماء كل مرة ينقطع كل مرة ينقطع، ايا décidé ت كنت دايرة غير برميل هنايا تاع 200، décidé ت ندير ال réservoir، قلعت كامل هذوك الامور استغنيت عليهم يعني كامل رميتهم وخليته خاوي ودخلت تماك ال réservoir ودرت حداها البومبا جات غاية. قلت لكم خياتي شوفوا كي تدخلوا منا من الكوزينة يجيكم قابلكم direct porte-fenêtre هذا تاع الصاله خياتي، تسمى هنايا نقدروا. ندخلوا من الكوزينة وندخلوا للصاله ثاني في نفس البالكون. هذا هو ال défaut الكبير اللي داروه لنا حنا في l'AADL. لو كان داروه لنا كامل حيط كيما هكا نستغلوا هذا l'espace هنايا، بصح من باب هنايا تاع الصاله كشغل ندخلوا نخرجوا منه ما قدرناش نستغلوه، راه باقي هكا. قلت لكم خياتي شوفوا قداه ما شاء الله، يعني الكبر يدخل البرود علامة، زعما ما عندنا ما نقولوا شي، زعما من بالكون واحد تبغي الحيط هكايا باش تستغلي المساحة. قلت لكم خياتي تدخلوا direct من الكوزينة، يقابلكم direct هنايا porte-fenêtre تاع الصاله. نزيدو نقربوا غير شوية خياتي، نتلاقاو منا هاي لكم راني دايرة هذا العلاليق نعلق حوايج هكا يتهوى ولا تجي direct الطاقة هنايا. شوفوا الغبرة نتاع les plantes كيما بنتي تشرب، تكون تجيكم direct هنايا الطاقة تاع الصاله. تسمى هذا الباب تاع الصاله وهذا الطاقة تاع الصاله، تسمى كاع يقيسوا هنايا في ال balcon و même معاهم الباب تاع الكوزينة خياتي، تسمى كامل يقيسوا هنايا في البالكو. هذا هو ال défaut وهذه هي الحاجة اللي كرهتها. قلت لكم خياتي كان عندي هنايا بزاف صوالح امور كامل ما نحتاجهمش، غير خالينهم. علاش خالينهم ماناش عارفين. عيا نط ليهم يلا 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 قستهم كامل وخليت دخلت ال réservoir هنايا، درت الاخر الراحة النفسية خياتي ما تامنوش. قلت لكم شوفوا منا، شوفوا هاي ليكم منا دايرين لنا هاد الفتحة كاملة ما شاء الله، شوفوا قداه دخل الهواء. و même منا يا خياتي شوفوا قداه ما شاء الله، يعني كامل هادو يدخلوا لنا الهواء ما شاء الله، يعني صيف كامل ما نعرفوش سخانه هنايا. بالنسبة لل étage خياتي انا وراني راني deuxième، يعني deuxième étage، زعما ما شاء الله لا من البرود لا من كل شيء، و en même temps بعيدة على ال rez-de-chaussée، parce que ال rez-de-chaussée راه فيها بزاف الفيران خياتي. راني نشوف الفيران يا لطيف يا لطيف واش راهم يفوتوا تاع ال rez-de-chaussée. راح ن partager معكم واحد الوصفة قنبلة قالت لي عليها جارتي تاع ال rez-de-chaussée، دارتها للفيران، دوك نزيد ن partager ها معكم ان شاء الله. قلت لكم خياتي هاي ليكم منا، ها porte-fenêtre هاي الباب تاع الكوزينة، هاي ليكم تاع الصاله. جونيش نلقاو هنايا تاع البالكون هذايا ولا تاع الطاقة تاع الصاله. واش راني حاطه خياتي في البالكو هذا؟ واش راني حاطه هذا ال four اللي راني رايح نرميه يعني ولا راح نصدقو ما على باليش، parce que ça y est ما رانيش نحتاجو. وال machine à laver، بالنسبة لل machine à laver غادي ندير لكم عليها فيديو مفصل وتشوفوا باذن الله، parce que جاوني عليها بزاف تساؤلات، pourtant درت عليها فيديو، راني دايرة عليها فيديو ومازال يجوني تساؤلات. درك نعاود ندير لكم فيديو parce que قناتي هذيك ما غاديش نزيد نخدم عليها، تسمى راح تلقاوني غير لهنا، ما غاديش تلقاوني ailleurs. قلت لكم هذه هي خياتي، تسمى خدمة finition، يعني اللي خدم لنا الله يعطيه الصحة، plombier اللي خدم لنا يعني خدم لنا حاجة بالطبع. شوفوا هاي لكم من هذيك ال bouton هنايا نشعلو ونطفو، يعني كي نقطع الماء نشعلو غير هذا ال bouton يولي يسيل الماء في كامل الدار، وكي يجي الماء نقطعها منه ونخلي ال réservoir يتعمر. هاي لكم شوفوا كيف راه خدموا منا يتعمر وحده، وكي يتعمر صاي يحبس، تسمى كيما نقولوا دايرها اوتوماتيك، تسمى كي نقطع الماء نشعل منا ونطفي منا وصاي. كي يكون الماء كاين هذه تتعمر وحدها، كي تتعمر صاي تحبس. هذا واش دايرة في بالكوني خياتي، وهذا واش حبيت نتقاسم معكم، parce que انا déjà درت فيديوهات كيما هكا ومازال تجوني تساؤلات يقول لك رانا دايرين في l'AADL ورانا باغيين ندو افكار، ما يكون غير خاطركم خياتي، اكيد غادي ن partager معكم كل شيء، الايجابيات والسلبيات تاع l'AADL. تسمى نتوما دركا واش عليكم، ديروا لي un petit j'aime و commentaire و partage مع الحباب هكا باش يستفادوا. اللي عجبتها القناة تاعي نقول لك مرحبا بك اختي، تفضلي، تنوريني وتشرفيني، واللي ما عجبتكش معليش نقول لك مع السلامة، وانا اكيد اللي غادي تنعجبكم، parce que impossible مكاش اللي تدخل عندي وما تقوليش نحسك متواضعة، نحسك بصح هذه هي الحقيقة خياتي، وهذا هو لازم الانسان يكون متواضع. التواضع اهم شيء في الحياة. الا ولينا نتعالاو على بعضنا بعض ولا ما مثلا نزوخوا على بعضنا ما درنا والو. انا واحدة من الناس نبغي الانسان المتواضع، هذاك الانسان الزواخ والزوخ والفوخ هذوك انا لا علاقة، يعني ما تريجيستاش معاهم. هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم البنات، نتمنى يكون نال اعجابكم. خلوا لي un petit j'aime و commentaire و partage مع الحباب هكا باش يستفادوا. الى هنا اترككم في رعاية الله وحفظه، سلام.